قال لهم ودي واحد الراجل مقتول. البوليس مشاو لعين المكان، لقاو واحد الراجل، ندخلوا لقاو واحد الراجل طايح في المرح ديالو مقتول. كان راجل غليظ بزاف، كان راجل تيبيع الجواهر، تيبيع الذهب، تيبيع النقره، تيبيع عنده حوينيت ديالو تيبيع فيه هادشي هذا، وتيصوب فيه شي خدمة تا هو تما خدام على وليداتو، جواهري كما تنسميوه، ذهيبي. ولكن هذا الراجل وقفوا الناس بزاف، وكانوا الناس لما وصلوا البوليس كانوا الناس بزاف تيبكيو، جيران تيبكيو. لاحظوا بان هادشي ماشي عادي، الناس كلها تتبكي على واحد الراجل، وخا اللي تما حداه جيرانو تيبكيو. اذا كانت عنده شي حاجة مزيانه، انه هذا الراجل كان واحد الراجل طيب بزاف بزاف بزاف، والناس تيبغيوه، وراجل محترم في الدرب، وراجل تيعاون الناس ومحسن، وراجل معقول، وكان ظريف، كلشي تيبغيه. ومن مات الناس تفاجئوا بالموت ديالو. دخلوا البوليس عين المكان، راسهم السي تبع الراس ديالهم، راس رئيس الشرطة القضائية ومعاه ال personnel ديالو، ودخل لتما وتلقاو داك الراجل طايح وفيه عده طعنات بالموس، فيها شي 10 طعنات، وهذوك الطعنات اللي ضاربينو لما دخل هزو الجثة وداوها تلقاو اكثر من 6 طعنات قاتله. لان شي واحد من تيتضرب بالموس وتيديوه عده مرات، تيديوه la morgue مستودع الاموات، طبيب اللي يتكلم بالطب الشرعي اللي تيدير التشريح تيقول اشنو هما الضربات القاتلة، لابد من ضربه قاتله، ماشي قاتله، هذه قاتله ماشي قاتله. الراجل فيه اكثر من 11، اكثر من 10 ضربات، شي 11 حسب التقرير، ولكن فيهم 6 قاتله. ضربه واحدة فهذه كانت تجمع الراجل ديال قبره، ولكن ذاك اللي قتلو كان تيعطيه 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 تيعطيه. في المعاينة لقاو الراجل مجبد، حداه واحد المجموعة ديال الكواش، حداه واحد بيكالا طايحة، حدا الكواش، كواش مطويين مرميين والدم بزاف، حتى انهم وصلوا، حيت هو مسكين كان غليظ، باقي شوية الدم تيتسرب منه مع انه ميت، باقي الدم تيتسرب من هنا ومن هنا ومن هنا. ان الراجل ما مقتولش بكري، تقتل في الليل في واحد الوقت متعطل من الليل، من السوايع ديال الصباح، تيتسمى الصباح من الوحدة الفوق، الوحدة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، مقتول في ذاك الوقت. الباب ديال الدار مفتوح عادي، الباب ديال السطح مسدود من الداخل، الباب مفتوح عادي، فتحو شي واحد بالساروت او شي واحد دق عليه وحليه، يعلم الله. الداخل ديال الدار تلقاو الحوايج مرونين، surtout في بيت النعاس الحوايج مرونين. شي واحد دخل وكان تيقلب في الماريو، تيحط الحوايج في الماريو، تيجبد في الماريو، تيقلب وحال شي صيكات وحال كاع قلوب ديك الدنيا. ودخل واحد بيت اخر عاوتاني ديال المراة فين تتنعس، وجبد لها حوايجها وتيقلب تيقلب تيقلب تيقلب. اش كان تيقلب هذا السيد؟ يمكن تيقلب على فلوس او ذهب ولا شي حاجة. هذاك السيد جواهري هذا جا يقتل باش يدي شي ذهب من تما. هنا وكما تقول السيد تبع، وهذه حتى هي من الافكار دي، ماشي افكار ديال، حتى هي عندي في راسي هذه القضية هذه. راه كلشي خص الواحد يرد ليه البال، العفو، كلشي خص الواحد يرد ليه البال. بالنسبة للبوليس والدرك راه المعاينة راه مهمة مهمة مهمة. الواحد نمشي لواحد، انا تنقولها وتنعاودها، نمشي لواحد واحد موت، شي واحد مقتول في دار، في الزنقة، في الطريق، في غابه، مقتول، وتاكد من انه مقتول، راه من تما خصك تخرج بشي فكرة في راسك كيفاش وقع. راه ماشي الزربه، مقتول هزوه بعدا نديوه ونبحثوه من بعد، لا، بدا تما تفكر كيفاش مات، وعبر، خرج من الدار، خرج من هنا، شحال ميتو ضرب راسو، واش قريب لهادي لا قريب لهادي، باش يكون مقتول، باش كذا، باش طاطا، باش طاطا، باش طاطا. لقاو في المعاينة، وكان السيد تبع وانا خدمت معاه الله يرحمه، تيحث على المعاينة. لما تمشيو لشي موت، شي واحد مقتول، كان ما تيبغيش يخرج من ديك الدار، وتتبقى نقولوا حنا واش غنباتوا هنا؟ هو تيخدم، تيشوف بلاتي نشوفوا هنا، طلع الفوق، اجي هبط هنايا، شوف هذه، قيد هذه، دير هذه، وبلانا بداك الشيء. وانا كنت من البوليس اللي تنبغي نتعطل في بلاصة المعاينة، تنبغي نتعطل تناخذ حتى انا رئيس فرقه جنائية، وتنبغي نتعطل في بلاصة المعاينة، تنبغي نشوف شوف مزيان حركة بحركة، علاش يديو دايرها هاه، ولا شي واحد يديرها هاه، وعلاش الراس طايح لهاد الجهة وما طاحش لهاد الجهة، ولا شي واحد الرجل علاش طايح على الكبيه. راه هادو حويجات مهمين مهمين. علاش هاد الغطاء بحال هاد الغطاء هذا مرمي هنا؟ الغطاء، ما علاقة الغطاء؟ راجل مقتول والغطاء اربعة ديال الكواش محطوطين مطويين. على هاد الشفار جاي دير الكواش غيقطع لهم روح. واش كان سارقهم وتبعوا الراجل قال لي حط حط وضربوا موس، غيطلعوا الكواش، اربعة الكواش، او داك السيد سرق. هنا بزاف الاسئلة تتوضع، ولكن في المعاينة لقاو واحد الجهة تما في الدار محروق واحد التريكو محروق، ولكن العافية ما حرقاتوش. ديك العافية ما خلات داك التريكو باينة فيه شي علامات، اي العافية رحمات المعاين، داك السيد المعاينة اللي هو السيد دريس معاه رحماتهم العافيه. بعض الناس يقولوا العافية ما تترحم شيء، كما قال السيد دريس في مسطره، العافية ما تترحمش. حتى العافية تترحم، هي تطيب لنا الخبز، تطيب لنا الماكله، تترحمنا العافيه. العافية راه تصلح كل شيء، خلقها الله سبحانه وتعالى الشر وخلقها الخير، ولكن الخير ديالها اكثر من الشر ديالها. الشر ديالها تيوقع واحد المره، اما الخير ديالها يوميا يوميا. سبحان الله العظيم، سبحان الله ربك ربي العظيم. رحمات المعاين، لقاو واحد تريكو محروق وما كاملش بالحريق. هذاك اللي حرقو ما خلاش، ما تسناش تحرق كامل، يلا تحرق من واحد الجهة من هنا وبقى فيه واحد الطرف مكتوبة فيه اللوطو، مكتوبة اللوطو. راه تنشوفوا بعض التريكوات عند الشباب مكتوبة فيهم اللوطو. اي كان بعض الفرق في الخارج، في اسبانيا ولا داكشي، تيلعبوا ماتش وفي الاشهار ديالهم مكتوب اللوطو، صافي دير الاشهار ديال اللوطو. نشوف الفرق الكبار كاع تيديروا اللوطو، من غير اللوطو بزاف ديال الحوايج تيديروا اسماء سيارات، مع شركات، كذا كذا. هذا وحتى الدراري اللي تيكونوا مثلا الشباب تيشريو بعض الحوايج فيهم ذاك الاشهار، تيشري لانه لعبات به مثلا الريال ولا لعبات به البارسا ولا لعبات به كذا، حتى هو تيديروا مكتوب هذاك التريكو مكتوب فيه اللوطو، ما محروق شيء. كان من الحوايج اللي تهزوا، جمعوا ذاك التريكو، هزوا الراجل، قلبوا الراجل جيبو، الراجل باقي عنده شي مسكين شي سويرتات باقي مجيبو. الراجل ناعس ميت بحوايج ديال النعاس، اي بالبيجامه ديالو ديال النعاس. داو الراجل la morgue، هزو داك التريكو داوه. Bon، الناس عندهم جنازه، بوليس خداو المعلومات، سميت كذا على مراتو، سميت كذا كذا، سميت كذا كذا. تيسولوا المراة، المراة في واحد الحالة ما تقدش تجاوب، ولادو ما قدوش يجاوبوا الا واحد البنية صغيره، وكان ديك البنية ذكيه، بنتو، بقات تهضر مع البوليس بلا ما بكات. هي اللي خدم. فين كنتو بنتي؟ كنا عند العرس ديال خالتي. كنتو بتو في العرس ديال خالتك البارح؟ اه. هو بات بوحدو. هذيك البنت البوليس عطاوها وقت وتصنتوا ليها وعزلوها في واحد البيت بوحدها وجلسوها وخداو من المعلومات، لان حتى واحد ما قد يعطيهم معلومات. المراة مسكينه سخفانه على راجلها، اش غتسول فيها؟ وما خصهم يديو شي حاجة من تما، خصهم يديو شي حاجه، ماشي غيقولوا لشي واحد يلاه معانا الله يرحم والديك. واش المراة راجلها ميت ولا يلاه معانا، ولا تقول الولد ولا خوه ولا خال ولا عمو، حتى واحد. واش تبغي دي واحد من الجيران يقول لك حنا في الجنازة وحنا تبقى تبحث معنا هكا؟ ولكن ماذا profiter سي دريس، ديك البنية تتجاوب كما تيقول، كانت ذكية وعندها الدم بارد، وقالت واحد الكلام، قالت البارح خلينا بابا هنا ومشينا العرس عند خالتي، ختمها خالتي جوجات بنتها، ومشينا العرس ومشى معنا هو وبقى شي وقت في الليل، وقال لك انا ما غنباتش هنا، غادي نرجع بحالته للدار. وحنا بقينا في حتى الصباح. الصباح جينا، ما باغا تاخذ شي حاجة منا، شافت هذا الشيء هذا وعلمونا، جينا كاملين، الناس كله جا، خداو هاد المعلومات، مشاو في حالتهم. تسناو واحد الوقت، الدراري بقاو في عين المكان، السي تبع مشى، ولكن خلى الدراري في الحومه ياخذوا بعض المعلومات من الحومه، من هنا من هنا. وكان تعجبني انا شي ضابط وشي مسؤول، تنكونوا في الشرطة القضائيه، تيقول لك المهم يلا في حالنا، يبقى شي واحد هنا، بقى فلان، بقى هنا، بقى خذ معلومات من عند الناس، دار مع الناس. خلاها جوج دراري تما تياخذوا معلومات من عند الناس. ولكن دوك الدراري جابوا ان رجل ظريف ومعقول وكذا وكذا وكذا، وما عرفتش شكون اللي غيقتلو. ربما هذا عرفوا ذهيبي جا يقتلو يدي الذهب، ولكن مشاو للحانوت لقاو الحانوت مسدود. هذا ماشي قتلو، مشى رجع للحانوت، دا السوارت الحانوت، الحانوت مسدود. ولكن شكون هذا؟ شكون اللي عندهم تريكو؟ تيسولوا الناس شكون اللي عنده تريكو فيه اللوطو، مكتوبة فيه اللوطو. تما في الحومه ما عرفوش شي واحد عنده في التريكو فيه اللوطو. دازت 48 ساعه، جاو تصنتوا لمراتو، مات الراجل ودفنوه وخداو l'autopsie بان ستة ديال الطعنات قاتله، وانتهى الامر عند هذا الحد. بقاو البوليس خدامين على حاجة وحده، هو اللوطو. هنا لما دازت 48 ساعة انتقلوا، ولكن 48 ساعة ماشي مشاو جلسوا ديال البحث، انتقلوا لمكان العرس، عرفوا العرس عند من كان وفين كان العرس وفين كان محطوط، وانتقلوا لتما. العرس كما قلنا ديال اخت زوجة الضحيه، مرت الميت، اختها مزوجه بنتها. مشاو عندها تما وبقاو تيتذاكروا وتيهضروا فوقاش كان عندكم، شنو درتي في العرس، شكون من عندكم هنا في العائله، شكون كذا، شكون كذا، شكون كذا. واحد البنية من الصداف، واحد البنية تهضر، تيقول واحد التريكو فيه اللوطو مكتوبه، انهم شدوا داك التريكو، ماشي هازينو هكا، مسحوه وقادوه وصوروه الجهة اللي بقى محروقاش. شكون اللي تيلبس عندكم بحال هذا في العائله؟ حتى الدراري الاخرين عندهم تصاور تيهضروا بهم. اللي واحد البنية قالت لهم هذا تلبسو فلان، ولد خالتها، حتى هو ولد خالتها اللي دار العرس تلبس بحال داك التريكو فيه اللوطو. Bon، قالوا كان في العرس، كان في العرس. سولوا اخرين واش كان في العرس؟ كان في العرس، كان لابس بحال التريكو، كان لابسو. فين هو؟ راه ما كاينش. خص الدري يجي. ما لقاوش، تيقلبوا عليه فين مشى. مشى عند صاحبو، مشى عند هذا. البوليس خصو يجيبوا داك الدري ولا عنده اللوطو، ولكن ما كاينش. راه خط 48 ساعه، العرس باقي محسوب في دارهم، باقي الداخل والخارج عندهم، راه عرس الزواج. مشاو تيقلبوا، واخا هو ان ذاك الزواج ولا مأتم، ما بقاش الزواج، انها من طاحت الروح تنسى الزواج، تنسى داك العريس والعروس وداك الشيء. مشاو تيقلبوا عليه. من بعد تفاجئوا بان السيد جاي عند البوليس، قال لهم شنو بغيتوني تتقلبوا عليا؟ وجاي لابس واحد التريكو فيه اللوطو. قالوا ليه انت كنتي في العرس؟ كنت العرس ديال الوالدة ديالك؟ قال لهم ديال اختي. كنتي في العرس؟ ايه. شكون اللي كان لابس هذا بحال هذا ولا الحومه عندكم ملي كانوا معروضين؟ حتى واحد. انا اللي كنت لابس هذا ديالي. كنتي لابس هذا اللوطو؟ قال لي ايه. حيدو وما يحيدوه، تيقلبوه تيلقاو جديد، باقي تريكو جديد. هذا اللي كنتي بيه؟ قال ولكن هذا جديد. قال جديد، هو اللي كنت لابس، هو اللي كنتي لابس. اه، منين خديتيه؟ منين شريتي هذا التريكو؟ شريته من عند واحد السيد تيبيع ديال الكره وداك الشيء. يلا نمشيو عنده. مشاو عند السيد. شحال باش شريتيه؟ مده هادي. مشاو عند داك السيد، بغا يشوفو التريكو، انا تيشوفو التريكو جديد. السيد تقول لهم انا شريته مده هادي وكنت بيه في العرس. مشاو عند واحد السيد داهم. شوف شوف الكلخ كي داير. غادي عند واحد السيد وقالوا لي السلام عليكم، واش هذا السيد شرا من عندك التريكو؟ قال لهم شراه. فوقاش؟ قال ما الصباح. ما شرا من عندك؟ ما قاد 12 هكاك شرا من عندي، ما قاد 12 عاد شراه، عاد شراه. ولكن جابوه، قال لي واخا ما كاين باس. جابوا السيد، داروا لي محضر. الله يهنيك اسيدي. قال الاخر كيفاش انت مع 12 عاد شريتيه؟ انت عاد شريتيه مع 12، 12 شريتيه، وانت كنتي تتقول في العرس كان عندك واحد. اذا كان عندك واحد قديم فينا هو؟ قال لهم هو هذا. قال ما يمكن، السيد قالك شريتيه مع 12. لقينا حنا التريكو ودينا وخبينا وحجزنا هذا التريكو وفضينا، وقالوا انت كنتي في العرس لابس تريكو فيه اللوطو في العرس، وانت تتبين دابا بانه هذا النهار حنا جينا نبحثوا وانت مشيتي شريتي تريكو. حيت هو كان متبع البحث، هو كان حاضر في الجنازه، حضر فاش عيطوا ليه، وكان تيبكي مع الناس، كذا كذا، ولكن قشعهم هزوا التريكو اللي فيه اللوطو اللي حرق. لما شاف داك التريكو اللي فيه اللوطو داوه، مشى هو شرا تريكو، اشترى تريكو باش يثبتهم. عرفهم غادي يقولوا شكون اللي كان لابس التريكو، عرفهم غيقلبوا على التريكو اللي فيه اللوطو. مشى اشترى التريكو، بقى تيضرب به تما وهذا، وتسنى تعيطوا للبوليس. قال لهم هذا هو التريكو. اجلسوه، ولا تيقول هو المول الحانوت شريته من ذاك النهار، شريتي من ذاك النهار، شريتي من عندي. الله يهديك اولدي. دار السيد المحضر ديالو، مشاو بحال بقاو ماجينو البوليس، ماجينو فهمتي. شوف راه وصلنا عليك، وصلنا عليك، كاع ما تخربق علينا. كذبه اللي كتبتيه هو هاد التريكو اللي شريتيه جديد وبقى فيه الريحة ديال جديد، لانه هما نحيدوا ليه شموه، تيشموا ليه. تعرف التريكو تيكون جديد تيكون فيه واحد الريحة خاصة او سروال او كذا. تقول شنو تخرمز علينا دابا؟ انت حصلتي شي حصلتي. هو يقول واحد الكلام. بقى تيبكي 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 تيبكي. ونقول لك واحد القضية وتيقولوها حريفيه في البوليس، يعرفوا البوليس، وحنا بدون افتخار كنا منهم. لما يبدا يبكي تتكون بادره ديال الاعتراف. بقى تيبكي، بقى تيبكي وتيقول هنا كلمات زيد تبع: لم يجد بدا من الاعتراف وهو في حالة هستيريا، صائحا باكيا، بقى تيبكي وتيغوت وتيضرب بيديه وتيضرب فخذيه، مؤنبا نفسه، بقى تيسب راسو: لماذا فعلت هذا بالرجل الذي اعتاد إكرامي ومساعدتي؟ لماذا أنا لئيم حقير اعتديت عليه ويتمت أبناءه؟ أشنقوني، أقتلوني بالرصاص حالا، ها أنا أعترف لكم بكل شيء، كونوا رحماء، أوقفوا هذا الكابوس. عند الرجال بقى تيبكي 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 ومسكت، بقى تيقول: اويلي اش داني قتل الراجل كان تيعاوني وكان تيعطيني الفلوس ويتمت ولادو وتيضرب فخادو، اش داني؟ قتلوني بالرصاص وعلقوني، قتلوني، انا ما صلحش نكون حي، انا ما صلحش نكون بنادم، انا كذا انا كذا. بقى تيأنب نفسه، انفجر، بقى تيبكي يبكي يبكي هو انفجر، انفجر بالاعتراف: انا اللي قتلته. علاش قتلو؟ هنا غنبداو علاش قتلو. هذا الراجل كان مهلي فيه، هو ولد خت مراتو، وكان ما خدام ما ردام، هو كان مهلي فيه، وهو حسب اعترافات الكاملة هو اللي كان تيتهلا فيه باش تيلبس، تعطيه باش يلبس، فين ما يجي عنده ولا شي لبسه بغاها تعطيها ليه بحال الدراري، وكان تعطيه فلوس، وكان تيجيب فلوس من جيبو، وكان تيقول له وصل عليا الدار، تتوصل عليا الدار، توصل عليا الدار، تيجبد ليه فلوس من الدار. شي مرة دخل عنده شاف الفلوس عطاهم ليه، وشاف السيد جاب شي ذهب للدار. اش قال في راسو هو؟ قال هذا ديما تيجيب الذهب، ولكن ديك المرة هي الوحيدة اللي السيد جاب فيها شي ذهب، شي خواتم وشي دبالج وشي مضام وشي تخربيق، جابو الذهب على واحد خينا غيجي يديه، سواق غادي يجي يصلح ليه بعض الحوايج. هو من جا الاخر لقى ديك السلعة محطوطة وعطاه الفلوس، قال هذا تيجي مع الذهب كل عشية للدار. هو تبان ليه هنا الانسان طمع، ترد واحد ماشي مجرم تردو مجرم. طمع فلوس، عندك الطمع، عندك السكر، عندك المخدرات، هادو كلهم تردوا الواحد ما كانش مجرم تولي مجرم. الواحد يشوف فلوس راها فين محطوطة، هو ماشي مجرم وتيمد يدو وقد يحصل. الواحد تيسكر وتتبان ليه شي فعله سهلة وتيديرها، اغتصاب ولا سرقه ولا كذا، تيديرها مع الشراب من تيفيق تلقى راسو هو ماشي مجرم، تلقى راسو ولا مجرم. الواحد تيدير المخدرات، surtout المخدرات القويه، تيديرها وتتبان ليه سهله، ومن تطير المخدرات تيبان راسو دار جنايه، تيكون ما تيكونش مجرم وتيولي مجرم. هذا ما كانش مجرم ولا مجرم. علاش؟ لان باه لما اعترف تيبكي وتيقول للناس، باه هو تعرف تيقول: عباد الله اش تعرفوا فيه؟ عباد الله اش تعرفوا في ولدي؟ اقولوا الجيران امر جبت شي حد، ياك ولدي كذا، ياك ولدي ماذا، ياك ولدي هذا، ياك ولدي هذا، وهذاك عزيز عليه، وهذاك كذا، وهو اعتبروا باه تيتهلا فيه، باه تيشهد قدام ولد قدام الناس، ولكن الناس تيبكيو على داك الديمات. اش دار هو؟ كما قلنا كان في العرس وشافوا في العرس، هو كانت عنده فكرة باش يسرق، يدخل ديك الدار يسرق، وما عنده تحت لي ما تاحت ليه الفرصة الا في ديك الليله. شاف الحاج جالس في العرس، جلس حداه: با الحاج بخير؟ لاباس؟ لاباس؟ حسب ما تيقول. جلس معاه وهضرت معاه وضحكت معاه، لانه كان السيد تبع تيكتب واحد المسطره بحال جميع العارفين في المساطر ديال الضابطه القضائيه، دوك المساطر الكبار، نقطة بنقطه، نقطة بنقطه، تيسهلوا العمل على النيابة العامة وتيسهلوا العمل على قضية التحقيق، تعطيو داك الشيء كامل كامل. كما قلنا واحد النهار تاع السي حلمي كان تعطي مسطرة كامله، كانوا تيفرحوا لها المحكمة وتيفرحوا لها قضاة التحقيق لانها تتسهل البحث، وقد ما كانت المسطره تتسهل البحث قد ما تيكون الحكم ما تيتعطلوش فيه، ما تيبقاش عام ديال التحقيق، عام ديال كذا، عام ديال كذا. ديك عام ديال التحقيق تجي باغا الدخول والخروج، مسطرة معوجه، ولا عاد تيبين لهم شي واحد عاد دخل، عاد شي واحد او شي واحد ما تيذكر شي عند بول شي حاجه، عاد تذكر قضية التحقيق. ولكن المسلم المعلمين تياخذوا كل شيء. كافي كل شيء، مسطرة باتمها والواقعه باتمها تتسهل الخدمه. تيقول بان هذا الولد هذا هضر، تيقول هو هضر مع راجل خالته وكلا معاه في العرس في الطابله وحده، كلا معاه وقال لي الاخر: انا غنمشي يا وليدي، الله يهنيكم. الناس كبار حتى نعرفوهم، الناس كبار، ماشي كبار في القيمه، الناس كبار في العمر، ما تيبغيوش العراسات تيبقاو حتى الاخر الوقت، تيبقاو الرجال، surtout الرجال تيمشيو، اما العيالات تيبقاو. تعرف عيالات كبار تيبقاو في العرس، تبقى ناعسه هكا، تبقى ناعسه، دير النعاس ودير عاوتاني هكا، شاده ود بنتها، بنتها تشطح وهي تدير هكا، تبقى يديها النعاس. بعد ما تتناس تسمع يا لا لا، حتى تقدر معاهم الرش ولا تتصفق، تتخلع. تيبقاو العيالات، الرجال تيمشيو، الرجال الكبار تيمشيو في حالاتهم، اغلبية تيمشيو، او يعني مسكين خدمة عنده في الصباح ولا شي حاجه. شافو مشى، قال لي: بسلامه بسلامه. قال هنا هذه المناسبه، اولا عارف خالته غتبات تما، وبنات خوالته غيباتو تما، واختو عندها العرس، ما غيمشيوش غيباتو، انهم مولفين عندهم علاقة طيبه. ومشى هو هز واحد الجنويه ودارها تحته وسلت وخلاتها. قرب الصباح والعرس خدام، راه قربت الصباح ديك 2 3، وسلت ومشى صونا عليه. تيصوني عليه، قال لي: شكون؟ الزنقة خاويه. قال لي: غير انا. شكون معايا؟ انا راه ولد. اش بغيتي؟ قال لي: غير الفراش، غير بغاو الغطاء. الراجل مسكين حل ليه الباب ودخلو. قال لي: اسمح لي رانا فيقتك. قال لي: لا معليش، مالهم غيباتوا؟ غير غيباتوا تما، وكانوا الناس غيباتوا بزاف، بغاو الغطاء. دخل مع هذاك الراجل البيت وبقى تيقدو ويا الغطاء، والاخر تيقلب على الغفله. الراجل مسكين لابس حوايج رقاق، غير ديك البيجامه ديال النعاس، كان شوية ديال الصهد. ومشى الراجل. الراجل قال ليه؟ قال لي: غتهزو على كتافك؟ قال لي: ايه. قال لي: لا، دي واحد البيكالا عندي، ها هي معلقه. جبد لي واحد البيكالا، حن عليه تدخل، ديرو مع البيكالا وسير ولدي. هذاك تيهبط البيكالا والاخر هو يدخل فيه. الاخر رمى من يدو داك الغطاء وجبد الجنويه وبدا يدخل فيه. ضربوا ديك الضربات اللي تيقولوا ستة فيهم قاتله والباقيه 4 ولا 5، ما بين 4 الى 5 طعنات غير قاتله، ولكن ستة ديال الموت. ضرب ذاك الراجل، الراجل مسكين كبير في العمر، والاخر باقي بلاك باقي شاب وباقي صحيح، ضربوا كيما بغاو، طيحوا وطيح حدا ذاك الغطاء ذاك الفراش. الحقيقة ان ذاك الراجل شد معاه شويه، نعرف شد معاه شوية وحاول يدافع نفسه، ولكن الاخر ما رحموش، كان صح منه قتلو. وتيمشي ليه غير جهة الصدر، تيقلب على القلب، وجهه العنق، تيقلب على الموت حسب الضربات اللي فيه القاتله. ولما طاح الراجل اكد منه، مشى غسل يدو وبان لي داك التريكو توسخ، هو هز التريكو وحطو وهز ولبس، حيت السروال فيه الدم، لبس واحد البدعية ديال الراجل. وهنا فاتني نقول لكم واحد القضيه: لما كان البوليس يبحثوا معاهم سي تبع في الدار، تيقول: شنو مشى لكم؟ شنو مشى لكم من الدار؟ تيقول: من الحوايج اللي مشاو مشات كاندوره. وهنا تاكدوا البوليس بان اللي حرق داك التريكو حيت فيه الدم، هو داكشي اللي دار، حيد داك التريكو وشعل فيه العافية وخلاها تيتحرق. مشى هو تيقلب في الدار، شنو لقى؟ لقى شي دهيب ديال الدراري الصغار وما لقاش ديال العيالات الكبار، لانهم داو العرس، غير شي حاجة ديال الصغار. ولقى شي شوية د الفلوس، كيما قال سي دراهمات، شي دراهم لقاهم تما، حتى الوراق ما كاينين شي. الراجل ما تيجيش الفلوس من هذا، الراجل ما مشاش قلبو، انهم ضربوه مشاش قلبو. كان شوية فلوس ولكن ما داش الفلوس. كانت تيقول واحد الفلوس اللي في المجر، الفلوس اللي شاف ديك النهار جبد الراجل الفلوس، قال داك المجر ما فيش. كان شي شوية فلوس مخلين تما، شي حاجة قليله، وهادشي شي دبيجات، شي خواتم دار صغار، شي سنيسه، هادشي لقى. وخربق الدار كامله، خربق الدار كاملة وخرج في حالاته وهز خرج، خلى الرجل طيح، خلى الكواش طايحين حداه، باش لكم في الاول الكواش طايح حداه، ولبس ديال الكاندوره، هزها ولبسها الكاندوره ديال الراجل باش ما يبانش في الزنقه. ومشى للعرس. في العرس جمع الكاندوره خباها ولبس حوايجو انه في دارهم، وجلس حتى الصباح في الدار العرس ونعس. والصباح مات ما مات، جا وقف مع الناس ودار راسو واقف. شوف اش دار العرس كامل، هذا الاعتراف اعترف به، وخربق ذاك العرس، خربق. وشوف الموقف ديال مو اللي قتل ليها راجل اختها وخلى ولادو يتامى. ديك راجل اختها كيفاش غتشوف اختها؟ تتقول الله يخليها ويخلي عرسها وعرس بنتها وكذا وكذا. من تما بدات التفرقة ما بين العائلات. وكيفاش غتكون رحبه بهم من بعد؟ واش بقى غتجلس مع اختها؟ ولو اختها تبغي تجي عندها غتشوفها شوف اخرى، ما ربيتيش، ما درتيش، خرجتي على بانا. تخلقت واحد العداوه، خرج على يتم مو فيه ويتم باه فيه، لان باه كان تيبكي عليه واخا هو قاتل حي وموت تبكي عليه وتبكي، والاخرين تيبكيو على الراجل اللي مات، يتمهم في باهم، خلاهم يتامى في باهم، على الطمع اللي فيه، على الراجل اللي كان تيحن عليه، الراجل اللي من عائلته وقريب ليه. وخرج له واحد الحفل ديال الزفاف تماما، وقالوا الناس حسب مسطره، خرج حتى العريس مع ديك العروس. داك العريس ولات عائلته غادا في حالها وما كملش معاهم داكشي ديال العرس، وناضوا هذوك داو ولدهم، داك اللي غيتزوج داو ولدهم، ولاو ورا العرس بواحد الوقت كبير وما خدامين على المشاورات معاهم، غيدي البنت ما غيديهاش، لا صيفطها لدارهم غضب عليها من ديك الليله، لا خسروا لي العرس عائلتكم، ما انا تشهرت قدام عباد الله، ما نديكش ديك ما نديكش. واحد المده عاود قال لك بقاو بيناتهم مشاكل، خلق كلشي، خرب كلشي، لا اختو اللي تزوجت لا مو لا با لا كلشي، على 4 ريال ديال الدا، على والو. قتل واحد الراجل مسكين اطيب الناس اللي كان. شوف الطمع، شوف الطمع. وهنا عطى السي التباع عنوان لهاد الحلقة هذه، وكان عنوان جميل، احتفظت بهذا العنوان وخليته، واخا هو كتب فيه القميص المحروق، عنوان القميص المحروق، لان ذاك القميص هو اللي طلع كل شيء، ولكن انا كنت بغيت نسميه كلمة اخرى قالها سي التباع في الاخر ديال المسطره. يقول الشاعر: وظلم ذوي القربى اشد مضاضة، وظلم ذوي القربى اشد مضاضة. وانا قلت puisque هاد الكلام ديال سي التباع، ديال هاد الشاعر، ولكن سي التباع كتبو في الاخر ديال الفقرة ديالو، وفي الراس هنا كتب القميص المحروق، وقلت لل caméraman وال technicien غديروا لي العنوان القميص المحروق وظلم ذوي القربى اشد مضاضة، نديروه بجوج. وهذاك الدري مشى وتحكم بالحبس وتحكم بالمؤبد، يعلم الله فينا هو دابا، واش مات واش باقي حي. نتمنى من الله هاد الحلقة تفيدنا وتفيد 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 ويفيدوا الشباب اللي بيعرفوا بان الطمع راه تيدي غير المصائب. شوف الدري طمع على والو، وقتل على والو، ومشى على والو، فرق عائلات، ثلاثة العائلات، راه اختو اللي تزوجت لا مو لا، فرق، خرج على كل شيء. شكون اللي غيمشي عنده الحبس؟ شكون اللي غيزور في الحبس؟ امو ما خرجش تمشي عنده، خواتاتو ما قدروش يمشيو عنده، خالته ما غتمشيش عنده، شكون اللي غيمشي عنده؟ قالك شي وحدين تيجيو صحابو تيطلعوا ليه مرة مره. للاسف للاسف للاسف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.